ازيكم عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين بمناسبه الشهر الكريم. طبعا في شهر رمضان جسمك بيقدر يتعلم الصيام، والحقيقه جسمك بيقدر يتاقلم مع الصيام وازاي يتحمل العطش والجوع ويحول الطاقه من الدهون المتخزنه في جسمك علشان تقدر تكمل اليوم وانت صايم. ولما تعود جسمك على النظام ده هتشعر بالحيويه والنشاط طول اليوم. الخلاصه من الكلام ده ان الصيام بيحسن من صحه جسم الانسان وبيزود من الاداء الذهني. فشوف سبحان الله ازاي الصيام مفيد ليك انت كانسان من الناحيه الجسديه. ومش بس كده، الشهر ده كمان مفيد بالنسبه لك مش من الناحيه الجسديه بس، لا كمان من الناحيه الروحانيه والدينيه، وده عن طريق قربك لربنا، انك بتصلي كل الصلوات في مواعيدها، بتقرا قران بعد كل صلاه، بتصلي التراويح، بتعمل صدقات طول الشهر. في النهايه انت كسبان الشهر ده، كسبان من الناحيه الجسديه والصحيه، وكسبان من الناحيه الروحانيه والدينيه. وبس كده، ما تنساش انك تتابعني وتعمل لي لايك لو الفيديو عجبك، وتكتب كومنت هتعمل ايه خلال ال 30 يوم. ويلا سلام.